سيد هايم شهيد. تمام. مجاهد. صادف بيوم التحاقه يوم الخطوبة بنفس اليوم. بيوم صعوده. ايه. يعني هم اهل المشية صاروا هالتشييع هيك. اي فجابوه لامه، امه تقول له حضنتك حضنتك والشبك مو مثلك مثقبي. الله الله الله. حضنتك الله. والشبك مو مثلك مثقبي، يا صدرك بي رصاص اكثر من الشاجور. الله. حضنتك والشبك مو مثلك مثقبي. الله. يا صدرك بي رصاص اكثر من الشاجور. قالوا من وقع ظل يا حسين يصيح هالقد عايش براسك شهر عاشور. الله. وانت معذب الكل شي، الطلق والضيف، ما يبرد براسك يفتر التنور. الحلوة البيك من ميت اخذته وياك، الزلمة الما كتل كتاله ما معذور. الله الله الله. الزلمة الما كتل كتاله ما معذور. شلون البيت؟ الحلوة البيك من ميت اخذته وياك، الزلمة الما كتل كتاله ما معذور. الله. بس يمه متت عرسك هناك يصير، انا اول مرة جنتها من الحور. الله. اي انا اول مرة جنتها من، بس يمه متت عرسك هناك يصير. لا انا اول مرة جنتها من الحور. بعدك امنيتك عندك اطفال. لا تقول له بعدك امنيتك عندك اطفال، شاتالي بالصورة اسمك انشال. الله يسلمكم. بعدك امنيتك عندك اطفال، شاتالي بالصورة اسمك انشال. يا وجهك ابيض من الهلال، ثوب امك اسود من الدلال. الله الله. قالوا لبيتك. الله الله من البداية. اي من البداية تقول بعدك امنيتك عندك اطفال، شاتالي بالصورة اسمك انشال. الله الله. يا وجهك ابيض من الهلال، ثوب امك اسود من الدلال. الله الله. قالوا لبيتك وانا جيتك، ما هو القبر محسوب بيتك. الله الله. قالوا لبيتك وانا جيتك، ما هو القبر محسوب بيتك. نفس المشيعيك بمشيتك، والهم شعر رأسا قريتك. الله الله. وما طارق احد شعر موته، ولا ميت ومنه تغار اخوته. الله الله. اذان وبرمضان صوته، فن اللي يجب عقله ونخوته. وسلامتكم. الله.